Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, mon livre de français de la quatrième année d'enseignement primaire, l'édition 2020. Donc aujourd'hui nous avons une leçon de l'orthographe dans la page 22. La lettre C se prononce S, la lettre C se prononce K. Donc on va commencer la leçon dans une seule page, la page 22. Donc on passe à la page 22 de ce livre. Donc, on va commencer par j'observe et je découvre. Regarde ces jolies photos. Celles-ci sont très réussies. Jalal colle des photos sur son cahier. Donc, je lis la première phrase. Donc, voilà la première phrase. Regarde ces jolies photos. شوف هاد الصور الجميلة. Celles-ci sont très réussies. هادو يعني صدقوا مزيان. دابا التصوير نتاعهم صدق مزيان. هذا هو المقصود. Donc comment se prononce la lettre C dans les mots en rouge. Donc la lettre C هي هذه. La lettre C. Donc كيفاش تنطقات كيسولونا كيفاش تنطقات la lettre C في الكلمات اللي باللون الأحمر. إذا تنطقات S. إذا كنديرو donc il se prononce S. Elle est écrite ou bien il est écrite devant quelle lettre. يعني هاد la lettre C جايه قبل من اش من lettre. بالنسبه لا lettre C في الكلمه C جات قبل من لا lettre E. بالنسبه لا دوزيام E. بالنسبه لا تروازيام I. اذا شنو نقدروا نستنتجوا من هنا بان اذا كانت عندنا لا lettre C ومن بعد منها كتجي لا lettre E ولا I on doit la prononcer S. ما نطقوهاش K. Je lis la deuxième phrase. Comment se prononce la lettre C? La deuxième phrase. On va lire. Jalal colle. Donc, il y a la lettre C. ما قريناهاش sol. Colle des photos sur son cahier. ما قريناهاش صايي. Donc, il se prononce K. Donc, في هذه الحالة تنطقات la lettre C تنطقات K. Devant quelle lettre est-elle écrite? يعني هاد السي قبل من اش من لتر. دونك قبل من او بالنسبه للكول وقبل من ا بالنسبه لكي. دونك دابا غادي نمشيو جو روتيان. سي se prononce S si elle est écrite devant. يعني سي كنقراوها اس الا جات قبل من او ou bien I ou bien Y. مثلا بالنسبة لإيكغيك سيكل. دونك بالنسبة لهذه لاحظوا هنايا سيكل. هذه سي جاية موراها إيكغيك. دونك ما نقولوش كيكل سيكل. علاش؟ لأن فاش كتكون عندنا إيكغيك فوالا هما عطاونا دي زيكزامبل. دونك سي فاش كتكون بعدها إي كنقولو سينما. فاش كتكون سي من بعدها أو كنقولو سوغيز. وفاش كتكون معها إيكغيك كنقولو سيني. دونك كلهم قريناهم en S. C se prononce K si il est écrit devant A, O, U. Exemple, coller. Donc, on a I ou la E ou la Y. Donc, on a O. Donc, on doit prononcer coller. Car, on a la lettre A. Cuivre, on a la lettre U. Collier, on a la lettre O. دونك وقتاش ما كانت عندنا السي متبوعه بهاد لي ليتر هادو حنا قسمناهم. هادو هما لي فويال د لا لونغ فرونسيز. ثلاثه كيعطيونا لا برونونسياسيون اس وثلاثه كيعطيونا لا برونونسياسيون كا. دونك بور كو سي سو برونونس اس اذا هنايا واحد الحاله استثنائيه. واحد الوقيته حنايا كنعرفوا بان السي الا تبعات او ولا ا ولا اي كتقرا كا. ولكن حنا بغينا نفورسيو عليها باش تولي تقرا سي باش تقرا اس. دونك شنو خصنا نديرو؟ دونك هانت je prononce S devant A, O, U. J'ajoute une CD. دابا فاش كنحطو مثلا عندي هكا سي الا حطيت من بعدها او خصني نقرا او. ولكن الا جبت تحتها لا سي دي غنقراها سو. لا ميم شوز عندي سي الا تبعت ليها ا كنقراها كا. ولكن الا درت ليها لا سي دي كنهرس داك لا برونونسياسيون كا.
عندنا عاوتاني السي تبعها اي كتقرا كي، ولكن الا درت ليها لا سي سي دي كتولي كتقرا سي. دونك اكزومبل اون فاساد ان ماسون ان روسو. لو انه ما كانش عندنا لا سي دي كيفاش غنقراو هادي؟ غنقراوها فاكاد، وهادي غنقراوها ماركون، وهادي غنقراوها روكو. ولكن لا سي دي هي اللي فرضات على لتر سي انها تقرا اس. كاينه واحد الحاجه ما ذكروهاش هنا، هو فاش كتكون عندي سي متبوعه بواحد لا كونسون. دابا هادو لي فويل، ولكن فاش تكون عندي سي متبوعه بلا بين كونسون كتقرا كا. اذا هادي خصنا نزيدوها هنا. دونك اون كونسون فاش كتكون عندي اون كونسون هنا كنقرا لي كونسون هما بي دي الى اخره. كاع الحاجه اللي ما فيهاش لا فويل كتسمى كونسون. دونك فاش كتكون عندي لا كونسون كنقرا كا. دونك on va passer à la rubrique suivante. Je barre l'intrus dans chaque liste. عندي دي ليست وخصني واحد لانترو خصني نحيدو. الحاجه اللي كتكون زايده وداخله على واحد المجموعه د الكلمات كنسوبريميوها. سينما عندي اي ما نقولش كينيما. بلاص حيت عندي او. سيترون حيت عندي اي. كايو هنا قريت كا، ما عنديش لا سي سي دي باش نقراها سايو، اذا هذه كايو. كلاص حيت عندي او. كويفر حيت عندي اي. اذا شكون هما لي زانترو هنا جوج ديال لي زانترو، عندي هذا وهذا، هما حيت فيهم تقرات سي تقرات كا. سي سو برونونس كا هنايا، هنا سي سو برونونس سي سو برونونس اس. اذا هادو اللي بزاف هما اللي غالبين، هادو اللي عناصر داخله. لا ليست الثانيه ان كاماراد تقرات كا، لاكول تقرات كا، سوسي تقرات اس حيت عندي او و اي، راه حنا شفنا في لا راجل. كوبي تقرات كا، ركولي تقرات كا، كيما تقرات كا. اذا شكون اللي داخل هنا؟ سوسي. اذا هذا هو اللي غنباري حيت كلهم تقرات فيهم سي تقرات كا، غير هنا اللي تقرات اس. اون فاساد لا ليست الثالثه ان ابيرسي، لا فاسون، لا كورد، ماسون، سا مارش. اذا كلهم هادو فيهم دي سي سي دي ما عدا هادي الا بغيتي نخليوها ما نديرهاش انتري ندير لها سي وتولي سورد، ولكن غادي يضيع المعنى. هنايا ماشي غير اجي ودير لا سي سي دي نو. اذا في هذه الحاله هذا هو l'entrée. Deuxièmement, j'ajoute la lettre qui manque. هنايا كتخصونا دي lettres غادي نكتبوهم. Donc, il colle de jolies photos. يعني il colle de jolies photos يعني كيلصق. إذا هنا عندنا او وغادي نقراوها كول. علاش؟ لأن قلنا بأن السي متبوعة بأو كتقرا كا. il prépare un gâteau au citron يعني كيوجد واحد الكاطو بالسيترون. اذا هنايا سيترون ماشي كيترون حيت اي سي افيك اي سو برونونس اس. il a reçu انا كنعرف ننطق هادي ما كنقراهاش غوكو reçu، ولكن الا حطيت انا السي وما درت ليهاش لا سي دي غادي تقرا غوكو. اذا في هذه الحاله شنو خصني ندير ليها لا سي دي باش كتقرا ليا غوسو، باش ما يضيع لياش المعنى ديال غوسوفوار لو فيرب غوسوفوار. لا غوسيت هي الوجبه. اذا هنايا سي واش غندير لا سي سي دي؟ لا، راه اصلا كتنطق اس. مون ايكول هنايا خصنا لا لتر او، هذه معروفه. اي تري لوان دي سي هنا خصنا اي حيت سي مع اي كتقرا اس. إلا اون بيل فاساد إلا درت هكا وما درتش السي دي غتقرا فاكاد، ولكن خصني ندير ليها لا سي دي باش تقرا اون فاساد. il me tend une cave هنايا غندير واش ندير لا سي سي دي؟ لا، انا بغيتها تنطق كا. اون كويفر هو النحاس، دونك حتى هادي بغيتها تنطق كا، اذا ما غاديش ندير لا سي سي دي لا سي دي. je m'évalue, je consolide mes acquis. La première question joue un tour en vert. C se prononce S.
Et en bleu, C se prononce K. إذا وقتاش ما لقيت C كتبرونونسا S غادي ندور عليها بالخضر. دونك وقتاش ما لقيت C كتبرونونسا K غادي ندور عليها بالزرق. دونك دابا خصني جوج ديال الأقلام، واحد زرق واحد خضر. إذا أليكول، دونك هنايا عندي تقرات K، ندير دائرة بالزرق. رضا كوبي، إذا سي تبرونونسات K. سون تكست هادي S، مخصناش نخلطو بين S و C. ورزازات ان سونتر، اذا هنايا غادي ندور بالخضر لانك تقرات اس لان متبوعه ب هنايا كذلك تنطقات اس. سينيماتوغرافيك. لي كاسبا اون دي فاساد، هنايا السي واش تقرات كا ولا تقرات اس؟ تقرات اس. شنو اللي خلاها تقرات اس؟ حيت لا سي دي، اما هي لو كان ما كانت لا سي دي غتقرا كا. Les souvenirs ne s'effacent. هنايا عندي سي تقرات اس، علاش؟ لان متبوعه بلا لتر او. ne s'efface jamais jamais. Ils ont acheté des cartes. carte عندي سي تبرونونساس كا، اذا بالزرق. postal magnifique. Nous avons bu un jus de citron. إذا سي تبرونونساس اس، إذا بالخضر. Et de cerise. إذا سي prononcé S. Donc l'exercice suivant, j'écris 4 mots avec le C qui se prononce K. L'exercice 3, j'écris 4 mots avec C qui se prononce S. Donc on va chercher des mots. Donc pour les mots qui contiennent la lettre C se prononce K. Et donc il y a camarade, cuivre, couper, le verbe couper, commencer. Donc un juge, il se prononce S ou il se prononce K. Donc les lettres ou les mots qui contiennent la lettre S se prononcent S. Donc nous avons ça. Donc on a la Sicile, on a Sigoni, la Sigoni, glace, cette, ce, etc. Donc il y a beaucoup de mots qui contiennent la lettre C. Ils se prononcent des fois, ils se prononcent K. Il y a des fois qui se prononcent S. Voilà, c'est la fin de cette séance concernant l'orthographe. Mon livre de français de la 4e année d'enseignement primaire.